الوصفه ديال رايبي اللي زوينه بزاف، مجربه وطبيعه الحال كيما ديما مجربه وزوينه بزاف. وصفه ديال رايبي في الدار على الاقل كتعرفوا شنو فيها، ماشي بحال رايبي اللي كيبغيو الدراري كيشريوه من برا ما كتعرفي شنو فيه واش. المهم كديريها على يدك كتجي زوينه بزاف. تبعي معايا المراحل وغادي ديري احلى رايبي في دارك. الوغ كنحتاجو، انا درت هنا رمانه، ورمانه وحده عاديه وحده صغيره شويه، اولا جوج رمانات متوسطين وقشرتهم. عندك كيطرو ديال اللبن، خنيشه ديال نيدو ديال 5 دراهم، نص كاس ديال السنيده ولا على حسب الذوق، واحد قوطي ديال الياغورت كيما كان اللون ديالو، ماشي خصو يكون ديال الفريز ولا كيما كان النكهه ديالو. وغادي ندوزو حالا الى باش نصاوبو رايبي ديالنا. Alors salut les amis, j'espère que vous allez bien, j'espère que tout le monde va bien. Aujourd'hui nous allons réaliser la recette de raibi qui est très très facile. Raibi, pour les gens qui ne connaissent pas, c'est une boisson très réputée ici chez nous au Maroc, à base de grenadine et de lait fermenté. On passe tout de suite aux ingrédients. Alors nous allons avoir besoin d'un litre de lben ou de lait fermenté, un petit peu de sirop de sucre à base de grenadine. Ça c'est facultatif, vous pouvez ne pas le mettre, c'est juste pour colorer un peu. De grenadine moyenne comme ça, émiettée. Un petit sachet de lait en poudre qui contient environ, je sais pas combien il contient, 60 grammes, un demi-verre de sucre comme ça ou à votre goût, et un pot de yaourt. Alors البنات نسيت ما قلتش هاد سيروا هذا الملون ديال احمر ديال الرمان النيت، هذا يمكن لكم ما ديروش، يعني هذا على حسب اللون. اما هو رايبي كيجي زوين وبنين وخاطر به ولا بلا به، هذا غير شويه على اللون اللي كنقلبوا عليه وصافي. غادي نجيب الخلاط ديالي وغادي نبداو حالا نصاوبوا رايبي ديالنا. الوغ كنديرو واحد الكميه قليله ديال اللبن في الاول، تقريبا نص ولا نديروه في الخلاط ديالنا تقريبا واحد النص. هانتوما كتشوفوا ما درتش الكميه كامله. On va commencer par mettre notre lait dans le mixeur. On rajoute les grenadines, نزيدو الرمان بحال هكذا، نزيدو الرمان، نزيدو السكر، درت انا غير نص الكميه باش نديروه يتسطحن شويه، يتسطحن بزاف ماشي شويه. صافي من بعد ما طحنت ديك النصف الكميه ديال اللبن مع داك الرمان، دابا غادي نصفيه باش نحيدو داك العظومه هكذا. صافي بعد ما صفيت رايبي من هنا كما كتشوفوا العظومه ها هما حيدتهم، غادي نولي نردو في الخلاط بحال هكذا. بسم الله. Alors après avoir mixé mes grenadines avec le demi-litre de lben, on va rajouter tous les autres ingrédients pour avoir le résultat final. Alors دابا غنزيدو البنات، غنزيدو على داك اللبن اللي صفيناه، غنزيدو الكميه الاخرى ديال اللبن كماله ديال يطرو كدا.
غنزيدو خنيشه ديال الحليب ديالنا كامله، هكا. نزيدو الكميه ديال السنيده، بحال هكا. نزيدو الياغورت ديالنا من اي نكهه بغينا كما قلت لكم. بحال هكذا. كنزيدو السيرو ديالنا، يعني هذا فاكولتاتيف، يعني زايد ناقص، غير على هو كيجي زوين بلا حتى شي حاجه، يعني هذا غير على حساب اللون. داك كيزيد داك اللون، جوج معالق، 3 المعالق كبار. صافي، وغادي نخلطوا كلشي ونتلاقاو نشوفوا الشكل النهائي ديال رايبي ديالنا كيفاش غيجي. البنات بعد ما وجد رايبي ديالنا كيجي على هذا الشكل هانتوما، وكيجيب يطرد اللبن تبارك الله، كيدير يعني كميه وفيره بزاف. كيجي هانتوما كتشوفوا كيجي بحال هكذا، يعني خاتر وزوين. كنتمنى يعني تجربوه، يعجبكم وتجربوه. كما كتشوفوا كيجي زوين وخاتر بحال الرايبي ديال اللي كنشريوه من الحانوت. الا عجبكم هاد رايبي البنات كنتمنى ديروه في ديوركم، تجربوه وتخليو لي واحد لايك تشجعوني، وديروا لي كومونتير، والاهم تابوناو في لاشين ديالي باش يوصلكم كل جديد. كنوعدكم بحيل مطبخيه وبمفاجات اخرى مزيانه زوينه بزاف.